أمضى حارس وداد بوفاريك ياسين مدور على عقده الجديد مع شبيبة الساورة لمدة موسمين في خامس صفقة لتشكيلة نسور الصحراء، أنه يعول على بعث المنافسة مع الحارس الأول هواري جميلي وتشريف عقده. خالد بوشتا بعث بالتالي. وهذا شرف ليا باش كان عندي الحظ نجي لهنا لهذا الفريق، وان شاء الله نمدلو ال plus. انا ماذا بيا نستفاد من هذا الفريق والفريق يستفاد مني من الخدمات ديالي. équipe جديدة وشوف واش راهي محققة، تما انت كي تشوف هكذا تفهم باللي الناس راهي تخدم في هذا الفريق. وكان قلت لك c'est un honneur ليا نلعب في هذا الفريق.